السلام عليكم اخوات، واش راكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا مهمين وبصحه جيدة، احسن حال يا ربي. انا راني بخير الحمد لله. قبل ما نبداو الفيديو نصلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم حباباتي متتبعات مطبخ وروتينات ملكه، جيتكم بقضيان. انا شفتوني المرة اللي فاتت قلت لكم ما نقضيش بالشهر، 15 يوم هكذاك 20 يوم يخلص في القضيان نروح نشري نكتب ربي الحاجة اللي تخصني. دوكا كيما هذا القضيان اللي فات عندي 15 يوم هكذاك ملي وريته لكم، خلاص لي واش حاجة نسحقها رحت نقضي. رايحة نوريكم واش شريت. نبداو بسم الله. الحاجة الاولى تعرفوا واش نتخصو البارينه هذه تشريها تاع 5 كيلو تشد لي ومازالت لي اخواتي هكذاك، زدت شريت مازالت لي شوية هكذاك، شريت هذه تاع 5 كيلو. شوفوا 5 كيلو نشريها ب20 هكذاك، رحت مع مولا بيتي كبيرة. شوفوا تشد، تعرفوا نديرو الكاطو نعجنو، شريتها مازالت لي زدت شريت هذه. شريت تاني، نبدا بالمواد الجافه تاني، زدت 4 كيلو هادو شريتهم كي ندير كاطو حاجة هذيك نعجن بيها ساعات، كي ما تكونش هادي نعجن بيها وندير les gâteaux. كيما هاد المرة شريت هادي قلت نسييها les gâteaux، هادي 2005 ال paquet. هاي شريت 4. اخواتي حباباتي سمحوا لي غلطت، هذه الفارينه تاع 5 كيلو شريتها 13070 دورو، 63 دورو. ها هي قولوا 13500. هاي ليك farine 5 كيلو، هاي ليك 13000 غلطت خواتاتي باش نكون مصداقية في السومه تاع القضيان. 5 كيلو راه bon prix. كاين يقول لي عجبك، كاين يجيب لي 20000 وحده، هذه 13060 دورو. لا غير bon prix، لا نعجن بيها مليحة العجين ولا غير كاطو تاني مليحة. واحد يقتصد يشري حاجة اللي تعاونو. قلت لكم شريت الطعام 2 كيلو، الطعام شريت عليه عطاني ال ticket كي شرينا كامل. ها هو couscous moyen 11000 11000، شريت زوج وكان قعد لي paquet من الخطرة اللي فاتت. يا اخي شاركتكم الخطرة اللي فاتت قعد لي paquet، زدت شريت زوج. هادي bon prix. كاين طعام شتو 13 14 كل سنة كيفاه، كاين 10 11. هاوليك تاني شريت الروز. الروز كان قعد لي شوية زدت شريت هذا الروز الفاير. الروز شتو نسحقوه في الدار، مليح في الدار. قلت لكم الروز هذا الفاير شريتو، عندي الورقة مكتوب كامل les prix. الروز شريتو 15000 مليح bon prix 15000. هاوليك فاير سحقوه نكون بالحاجة. شريت انا هذه vermicelle دايما نسحقوها شتو للشوربه. الساعات انا وليدي صغيرة نغليها له ياكلها، يحبها بالحليب والزبده ياكلها، ندير شوية زبدة ياكلها. هذه 5000 vermicelle. وشريت مقارون هادو كلش 5000، مقارون 5000 ثاني. وشريت سباغيتي 5000، هادو كامل 5000. والحاجة تان ضرورية شتو في الدار، انا نشري نستعمل السكر شتو نمشي نديرو الحلويات بزاف. شريت 2 كيلو السكر 9000، 9500 السكر. ها هو شريت 2 كيلو سكر عندي. السكر تاني شريت القهوة قلت نسيي هذه كل خطرة واش نشري، ساعة بانيكو ساعة ميل ان ساعة بونا. شريت هذه رياض عمري ما سيتها، راح نسييها. 14000 قهوة، 24، استغفر الله يا ربي، 24000. وثاني شريت الكرانطيطه. الكرانطيطه شفتو ولادنا يحبوها، كي نحصلو نديروها. قلت لكم الكرانطيطه يحبوها ولادنا، كي نحصلو في الفطور نديروها لهم. هذه شريتها 11 mille. حمص مرحي، حنا نقولو الدول العربية يقولوا لهم، يقولوا لها حمص مرحي. شريت كرانطيطه هاي ليك، شريتها ب11,000، bon prix. هادي supérette كبيره. العبد دايما نروحو وين حاجة اللي تساعدنا. والزيت كانت عندي تاع 5 لترات، شدت لي هادي، شريتها 24. دايما ال supérette شري ينقصونا هذيك ال1000 براك. تاني شريت المعجون confiture، شريت باطا كبيره، قعدت لي شويه، زدت شريت هذه. هادو القضيان تاعي، قلت لكم اللي نشريهم كي خلاصي القضيان نروح نشري. كلش جاني ب250,000. هذا القضيان استقامني 250,000، يعني كيما يقولوا 200,000 ولا غتجيب لك. اللي تعرف تقضي تعرف تصرف في دارها، تشري بالحاجة وتخبي. كيما ديك شريت السانطير، قعدت لي خبيتها، مازالت لي. الروز تان مازال لي الروز كيف هذيك مازال لي، زدت شريت. كانت عندي طعام مازال paquet، خبيتو، زدت شريت هادو deux paquets. المراة هي اللي تعرف لكم تتصرف. نقصوا ان شاء الله، وربي يرزقنا ويرزق كل محروم. هذه هي الدار، بكري نقولوا الدار غوله. ربي يعاوننا ان شاء الله ويكون معنا، وكل وحده بطريقتها. كاين بالشهر، كاين انا قلت لكم 10 ايام، كاين jour هكذا. يخلص لي قضيان نروح نقضي اللي نحتاج. ما تنساوش ب j'aime، abonner في مطبخ وروتينات ملكه، partagez les vidéos تاعي من فضلكم. ما بقى لي غنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سلام. قلت لكم هذه شريتها 12 mille، كلش راه عندي في ال ticket 12 mille، bon prix. ولا في حوانت 15 mille، 14 mille. هذه الصغيرة كانت عندي كبيره، قلت له مولا بيتي نزيد هذه، لقيتها رخيصة جبتها. وفي الاخر نوريكم حاجة اللي دائما نتخصوها. خلاص لي الجال تاع الماشينه، شريت هذا Brillex. كل ساعة واش نشري، ما عنديش نوع محدد. هاد المرة ولا بيتي جابولي الحق، هذا شراه 51,000، 50 ولا 55، لا نسيت حباباتي واش عليه. نقول 50 كيف كيف. يشد لينا هذا خلاص، لو خرج لي شهر خلاص جاب لي هذا. نغسل نهار بنهار، شتو نوضو هذيك الماشينه. ربي يعاوننا ويقدرنا ان شاء الله.